السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في بالانسي. ده الفيديو الختامي لدورة تصاريح العمل. وفي الفيديو ده مش هنقول أي معلومة جديدة، إحنا هنحاول بس نقول إحنا اتكلمنا عن إيه وهنديكم بعض النصائح الصغيرة. طيب، في الكورس بتاعنا إحنا زي ما وعدناكم حاولنا بقدر الإمكان إن إحنا نغطي موضوع تصاريح العمل واحدة واحدة، خطوة بخطوة، علشان حضرتك تبقى قادر بعد الكورس ده وبعد ما تقرأ شوية عن الموضوع إنك تطبق ده في بيئة العمل عندك. لو تفتكروا إحنا اتكلمنا عن إيه هي تصاريح العمل، وقلنا إن تصاريح العمل ما ينفعش يكون نظام قائم بذاته، وإن لازم يكون عندك نظام عمل آمن أو سيف سيستم اوف وورك تطبقه بالكامل في المؤسسة عندك علشان تقدر تحصل على الفايدة من نظام تصاريح العمل. كمان اتكلمنا عن إيه هي الأدوار والمسؤوليات الخاصة بتصريح العمل، وإمتى نستخرج تصريح عمل وإمتى ما نستخرجوش، وفي حالة إن إحنا ما استخرجناهوش إيه هو البديل. واتكلمنا عن أنواع تصاريح العمل، واتكلمنا على عزل وإغلاق مصادر الطاقة، واتكلمنا عن تصريح الدخول للأماكن المحصورة، واتكلمنا عن التريننج والريسك أسسمنت، واتكلمنا عن الاوديت او الريفيو اللي حضرتك هتعمله من وقت للتاني علشان تتأكد ان نظام تصاريح العمل شغال عندك بشكل مظبوط. تمام كده؟ زي ما قلنا لحضراتكم في فيديو المقدمة، الكورس ده اتعمل على أساس عدة مصادر، ولكن المصدر الأساسي أو المرجع الأساسي هو كتاب Guidance on Work Permit. فرجاء مني حضرتك اقرأ الكتاب، ما تكتفيش بالمعلومة اللي بتاخدها من الكورسات. اقرأ الكتاب، ولو حبيت تستزيد أكتر اقرأ أكتر في كتب خاصة بتصاريح العمل. يا حضرات، المعلومات اللي بتاخدوها الكلام ده قلنا في فيديو المقدمة، وبرجع أدخلك تاني في فيديو الخاتمة. المعلومات اللي حضرتك بتاخدها من الفيديوهات اللي على اليوتيوب أو من الكورسات، سواء كورسات مجانية أو كورسات مدفوعة، معلومات قيمة بإذن الله، ولكن ده غير كافي إن حضرتك تقول إنك شخص متمكن. فرجاء لما حضرتك تاخد كورس وتسمع فيه معلومات، المعلومات دي تروح تقرأ عنها تاني، علشان أولا تتأكد، ما يمكن المدرب ده بيقول لك أي كلام. ثانيا علشان حضرتك تستزيد من العلم. ثالثا وده الأهم، إن القراءة من مصدر موثوق فيه أو من كتاب published already أو تم نشره وتم مراجعته قبل نشره من خلال خبراء ومختصين، يختلف تماما عن إن أنت تروح تسمع معلومة صاغها ليك شخص بشكل مفرغ أو من خلال وجهة نظر. فحاول دايما تكون القراءة هي مصدرك الأساسي للتعلم، وخصوصا في مجال زي مجالنا اللي هو السلامة والصحة المهنية، لأنه مجال حرج جدا، والمعلومة لازم يكون ليها مرجعية. ما تروحش تقول في الاجتماع كده المدرب قال لي كذا. مدرب ايه اللي قال لك كذا؟ ومين المدرب ده؟ ده محدش يعرفه. امال تقول ايه؟ تقول موجود في الكتاب الفلاني في الفقرة الفلانية في الصفحة كذا، او موجود في المعيار الفلاني اللي اصدرته الجهة الفلانية موجود كذا. هنا الناس تبدأ تحس بقد ايه الشخص اللي قدامها ناضج، وتبدأ تثق في كلامك، وتبدأ تمشي معاك وتنفذ لك اللي انت عايزه. تمام كده يا حضرات؟ اتمنى النقطة دي تكون واضحة ومش هنتكلم فيها تاني. طيب، الكتاب اللي انا اشتغلنا منه اللي هو Guidance on Work Permit، في كيس ستاديز كتير حضرتك ممكن تستفاد بيها، وكمان في نقاط مهمة جدا هتساعدك لو انت ما عندكش اصلا نظام تصريح عمل وعايز تعمل بروسيجر خاصة بتصريح العمل. فارجع للكتاب ده، خصوصا فيما يتعلق بالرولز والريسبونسبيلتيز، هيفيدك كتير جدا. ممكن تاخد منه الكلام اللي موجود فيه وتعدل عليه ويصلح للشغل في المؤسسة بتاعتك. هنحاول إن شاء الله إن إحنا نترجم لكم حاجات معينة من الكتاب ده ونحطها مع المصادر، زي مثلا التشيك ليست أو قائمة التشيك الخاصة بالمراجعة الدورية لنظام تصريح العمل عندك. فحاول تنزل الماتيريال وتستخدمها عندك في بيئة العمل لو ما كانش عندك بالفعل موجود التشيك ليست دي أو غيرها من المصادر اللي احنا هنرفقها مع الكورس. كمان لو حضرتك بدأت تطبق، وده وعد أو تعهد شفهي من بالانسية بشكل عام ومن أحمد فتحي بشكل خاص، لو حضرتك بدأت تطبق في بيئة عملك وقابلتك أي مشكلة، اتصل بيا مباشرة أو تواصل مع بالانسية. لو أنا ما قدرتش أرد على حضرتك، تواصل مع رقم خدمة العملاء مع بالانسية وقول لهم أنا عايز أتكلم مع المدرب علشان قابلتني مشكلة في التطبيق.
في حالة إن فعلا حضرتك حضرت الكورس وحضرتك حابب تطبق فعلا ولقينا منك الجدية، ففي الحالة دي إحنا هنساعدك إن شاء الله في التطبيق، وأي استشارة عندك هنحاول إن إحنا نجاوبك عليها بدون أي مقابل، بس علشان حضرتك تطبق اللي أنت اتعلمته، وعلشان إن شاء الله ده يكون سبب في حفظ الممتلكات والأرواح في بيئة العمل عندك. في الختام يا حضرات، أحب أشكركم جدا جدا جدا، وأطلب منكم طلب واحد بس. إحنا مش عايزين لايكات ولا عايزين تعليقات أحسنتم والكلام ده مش عايزينه، مش هو ده المرجو من الكورس. لكن إحنا بنرجو من حضراتكم حاجة واحدة بس: في حالة إن حضرتك شفت أي نقطة قبل للتحسين، أي نقطة ممكن تطور من المحتوى بتاعنا، يا ريت تبعت لنا. مش حابب تكتب تعليق على اليوتيوب أو على منصات التواصل الاجتماعي، ما تكتبش، لكن ابعت لنا على الخاص، قول لنا والله النقطة دي أنتم في مشكلة عندكم في كذا وكذا وكذا ومحتاجة إن أنتم تطوروها. تعليقات التحسين أو تعليقات اللي بتوضح لنا عيوبنا ومشاكلنا، هو ده أهم حاجة عندنا، وهو ده اللي إحنا محتاجينه من حضرتك. تمام؟ فيا ريت ما تبخلش علينا بيه، وتقول لنا لو في أي مشكلة عندنا أو أي فرصة لتطوير المحتوى بتاعنا. كمان يا ريت تقول لنا لو حضرتك محتاج أي كورس يكون مهم بالنسبة لك وحابه ينزل بشكل مجاني أو ينزل بشكل مخفض، فيا ريت تقول لنا على الكورس ده، وإحنا إن شاء الله هنحطه في قائمة الكورسات اللي هننتجها، وقريب إن شاء الله هيكون الكورس بين إيديك. تمام؟ سعدت جدا بحضراتكم، وأتمنى أشوفكم في كورسات تانية مقدمة من بلانسية، وكمان أتمنى أشوفكم في أعلى المناصب في شركاتكم، وأتمنى أشوفكم فعلا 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 مختصين سلامة وصحة مهنية. وإن كنتم في مجال تاني غير السلامة والصحة المهنية زي مجال التشغيل أو مجال الصيانة، فأتمنى أشوفكم فعلا بتشتغلوا بأمان علشان تحافظوا على الموظفين أو على الأرواح اللي هي مسؤولة مننا قبل ما تكون مسؤولة من حضرتك. شكرا جزيلا، وأشوفكم على خير. شرفتم بلانسية. وبالتأكيد مش هينفع نختم من غير ما نشكر فريق بلانسية بقيادة المبدع أحمد زيدان، واللي ساهم بشكل كبير في إخراج الكورس في وقت قصير وبالجودة اللي حضراتكم شفتوها. فربنا يجزيه خير على المجهود اللي هو بذله، ويجعله في ميزان حسناته بإذن الله.